حمص المحاصرة، جولة ميدانية في أحد أحياء حمص القديمة. لرصد حالة الدمار في هذا الحي. دمار في كل مكان خلفه هذا القصف العشوائي لعصابات بشار الأسد. حمص المحاصرة، جولة في أحد أحياء حمص القديمة. نحن هلأ بداخل جامع تحول لمقبرة بسبب القصف والحصار على مدينة حمص. شوارع خالية إلا من الدمار. معظم سكان هذه المنطقة نزحوا من قبل الحصار بسبب القصف. معنا أحد شباب هذا الحي. السلام عليكم ورحمة الله. يعطيك العافية. بس تحكي لنا شوي عن الوضع المعيشي هون بهذا الحي. والله يا أخي دمار، دمار كبير. الكاميرا يعني لحالها تحكي، ما في داعي تحكي. شفت شو أخي؟ الوضع الإنساني من ناحية المي، الكهرباء، الأكل، بالأخص هلا شهر رمضان يعني الخصوصية عند أهل سوريا. السينما السينما مفروض علينا الحصار، والريف انه وعدنا انه يفك عنا الحصار، ما حد غير الله ما عنا معيشة، أكل ما في يعني، وفي عيال وجوات الحصار. شلون أخي؟ ما عنا غير الله. ومي أخي مقطوعة، مي الحلم مقطوعة من سنة، من سنة. شو هي وسيلة المي اللي عم تستخدموها هلا؟ والله مية الجوية. هذا الحصار يعني كثير من العالم عم تسأل ليش لهلا ما فك الحصار عن مدينة حمص؟ يعني صار مع حمص الصين شهرين. يعني هلا اللواء سليم ادريس وقيادة الاركان صرحت انه وصل سلاح لمدينة حمص، وصل شيء يعني لكم؟ يعني الجبهة يعني بارود يعني قاصف البارود. الحمد لله رب العالمين. ما وصل شيء. بس انا القادات يعني انه تشتري يعني. طيب اخي، شو رايك الحل بفك الحصار عن مدينة حمص؟ شو هو الحل؟ الحل لازم لازم الريف الشمالي اخي برايك البارودي تفك الحصار عن حمص البارودي؟ والله والله ما رجعنا الجيش، ما نحن الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. يعطيك العافية أخي. الله يعافيك يا رب. يعني مثل ما شفنا هلا أحد شباب هذا الحي الصامدين حكى لنا شوي عن الدمار والوضع الإنساني والمعيشة بهذا الحي. إلى متى هذا الصمت عن ما يجري في مدينة حمص؟ سنة وشهرين محاصرين. الكهرباء والمي من سنة مقطوعة من أول الحصار. قصف لا بهدي لا بليل ولا بنهار، ما بيرحم لا مدارس ولا مساجد ولا منازل ولا أي شيء. كما تشاهدوا هذه المنازل، الأهالي من قبل الحصار نزحوا بسبب القصف العشوائي. طبعا نحن هلا بداخل احد المدارس. يعني تخيلوا هاي مدرسة. مكان سقوط أحد القذائف. يمكن عم تسألوا شو هذا، يعني شو هاي الحفرة بقلب هاي المدرسة؟ هاي الحفرة ناتجة عن صاروخ طيارة، طيارة ميج، صاروخ واحد. يعني شاهدوا كل هذه الحفرة في الأرض بسبب صاروخ طيارة ميج. حمص المحاصرة، جولة ميدانية في أحد أحياء حمص القديمة.